يا هل منك اشرف خاطر اشكيله، يا هل منك اشرف خاطر اشكيله، دليني حسنه وباكر امشي، امشي له واسولف كل حكي المضموم، قبل حفاي قالوا هسه ماكو هدوم، بيت من القنابل والقصف مهدوم، وحكومة بلا حكومة بغير تشكيله، تنازع على الكراسي والشعب حفاي، وبشرك لا غذاء لا كهرباء لا ماي، احنا اهل النفط والكاك عجز الماي، يا حسن الحكومة تقدر تشيله. حكومتنا الرشيدة ليش هالتأجيل؟ اي مو مطرت علينا من السما سجيل، بل واحنا ابتلينا قابل اهل الفيل، اي مو هذا برهة خلوه يرد فيله، جوعنا برهة والجوع ابو الكفار، 3 سنين اسمع ما اشوف عمار، بس بعض الحكومة اصبحت تجار، بها يشهد يا حسنه بيوم وبليله، تجار الحكومة والشعب حمال، ويا اللي يجي باكر نغير الحال، من هاي السوالف حملينا جمال، اذا ينعدل وضع ينعدل ذيله. حكومتنا الرشيدة ليش هذا البوق؟ ترى لهذا الشعب قد ما تضيع حقوق، باكر بانتفاضه نشك كثير حلوق، عرفنا الباقله ونعرف اليوميله.